السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو حصر جديد. أمريكا ترفض نتائج الانتخابات الأثيوبية، ومقتل مراقب الانتخابات الأمريكي الذي أمامنا في الصورة في أحد أكبر فنادق أثيوبيا. مقتل مراقب الانتخابات الأثيوبية في أحد أكبر فنادق أثيوبيا. تابعوا معانا الفيديو، هنقول كل التفاصيل ولماذا ترفض أمريكا نتائج الانتخابات الأثيوبية. تابعوا قناة 7 نيوز ايجيبت واشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد. هنقول كل التفاصيل حالا. محدثكم ظريف الأديب. أهلا بكم في الفيديو. بعد ما شفنا الولايات المتحدة الأمريكية ترفض نتائج الانتخابات الأثيوبية وتعلن تخوفها على الوحدة الأثيوبية من الانهيار. زي ما انتم شايفين، شفنا في الفيديو ان ليست سبب مقتل المبعوث الامريكي المراقب للانتخابات وحده، ولكن تقرير كبير هنشوفه دلوقتي، وبعدين في اخر الفيديو هنشوف تفاصيل مقتل المبعوث الامريكي في اثيوبيا في احد اكبر فنادق اثيوبيا. التقرير بيقول: وجهت وزارة الخارجية الأمريكية تحذيرا جديدا إلى إثيوبيا بشأن النزاعات المستمرة، ولا سيما في إقليم تيجراي، ما يهدد الديمقراطية ووحدة البلاد والاستقرار الإقليمي. وقال وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكين في بيان بشأن الانتخابات الأثيوبية أن الصراعات المتزايدة تشكل تهديدا كبيرا لوحدة أثيوبيا والاستقرار الإقليمي. ودعا الوزير الأمريكي في بيانه المسؤولين في أثيوبيا إلى حل هذه الأزمات من خلال مشاركة سياسية شاملة، مؤكدا أن الانتخابات في حد ذاتها ليست علامة كافية على الديمقراطية والإصلاح السياسي الحقيقي. وذكرت الخارجية الأمريكية أن العملية الانتخابية في أثيوبيا لم تكن حرة ولم تكن عادلة لجميع الأثيوبيين، مشيرة إلى أن مقاطعة الانتخابات من قبل أحزاب المعارضة واعتقال المعارضين السياسيين والعنف المستمر في مختلف أنحاء البلاد يؤكد الحاجة إلى جهد شامل وبناء لبناء توافق وطني حول حكم أثيوبيا. يبقى تقرير الخارجية الأمريكية، هوقف هنا وهكمل التقرير. تقرير الخارجية الأمريكية بيقول أن الانتخابات ليست علامة كافية على الديمقراطية، وذكرت أن العملية الانتخابية في أثيوبيا لم تكن حرة ولم تكن عادلة لجميع الأثيوبيين. من أكثر من 45% من مناطق أثيوبيا كانت محرومة من الانتخابات، مثل تيجراي ومثل أماكن كتيرة. هو اختار الأماكن التي تؤيده، أماكن الأمهرة التي تؤيد أبي أحمد، اختار الأماكن دي وعمل فيها انتخابات. وأكثر من 45% من مساحة أثيوبيا ما حصلش فيها انتخابات. وده تقرير الخارجية الأمريكي بيقول لم تكن حرة ولم تكن عادلة لأسباب كتيرة. زي ما قلت إن في أماكن كتيرة ما كانش فيها انتخابات، يعني ما حصلش فيها أي اقتراع. السبب الثاني إن في أحزاب المعارضة قطعت الانتخابات. السبب الثالث اعتقال المعارضين السياسيين والعنف المستمر في أنحاء البلاد. يبقى 3 أسباب لأجل العملية الانتخابية ما كانتش حرة أو عادلة لجميع الأثيوبيين. هنكمل بقى التقرير. يؤكد الحاجة إلى جهد شامل وبناء لبناء توافق وطني حول حكم أثيوبيا من أجل الحفاظ على وحدة وسيادة البلاد، وطالبت الولايات المتحدة المسؤولين في أثيوبيا بنبذ العنف والامتناع عن التحريض الآخرين على النزاع، مؤكدة أنها على استعداد لمساعدة الأثيوبيين في دفع الحوار الوطني بعد الانتخابات من أجل حل النزاعات. الباقي بقى كما دعت الخارجية الأمريكية إلى السلطات في أثيوبيا
لاتخاذ إجراءات عاجلة بشأن الصراع والعنف المستمر في إقليم تيجراي، بما في ذلك وقف إطلاق النار وانسحاب القوات الإريترية من الأراضي الأثيوبية. وتاني، وحث البيان على فتح تحقيق شامل وشفاف في الجرائم المرتكبة في هذا الإقليم الإثيوبي، ووصول المساعدات الإنسانية دون عوائق إلى المدنيين في تيجراي. يبقى أمريكا طلبت من أثيوبيا انسحاب القوات الأريترية من الأراضي الأثيوبية. تاني حاجة، فتح تحقيق شفاف في الجرائم المرتكبة في إقليم تيجراي. من يومين كده 3 أطباء من اللي داخلين تبع الأمم المتحدة قتلوا في أثيوبيا، وكان فيها رجة كبيرة جدا. الأمم المتحدة قالت إن الأطباء دول مدنيين وداخلين يساعدوا الأثيوبيين، وليه تقتلوهم وكده. أثيوبيا ما فيهاش أي نوع من الديمقراطية. أبي أحمد مغتصب الحكم، وقبل كده قال لك أنا عندي استعداد أموت ولا أسلم السلطة. وقالت الخارجية الأمريكية أنها تتطلع إلى الشراكة المستمرة مع الشعب الأثيوبي، تدعم الجهود المبذولة لتعزيز المشاركة السياسية الشاملة لدفع البلاد نحو طريق الديمقراطية والوحدة الوطنية. يبقى أمريكا ملخص التقرير بيقول إن الانتخابات الأثيوبية لم تكن حرة. أمريكا ترفض الانتخابات الأثيوبية. مش معنى إن في انتخابات يبقى أنت منتخب من الشعب، لأن أكثر من 50% منع بأسباب عديدة، منها منع الانتخابات من أصله، والإلقاء القبض على المعارضين، وكمان مقاطعة المعارضين للانتخابات. 3 أسباب. الحاجة الثانية، أمريكا طلبت انسحاب القوات الأريترية من أثيوبيا فورا، وفتح تحقيق شفاف في الجرائم المرتكبة في إقليم تيجراي. ده ملخص التقرير الأمريكي لرفض الانتخابات الأثيوبية. رفض الانتخابات الأثيوبية. إذن أمريكا كده لا تعترف بأبي أحمد رئيسا لأثيوبيا حتى لو نجح في الانتخابات، لأنها رفضت الانتخابات برمتها. وفي بداية الفيديو جبنا لكم مبعوث أمريكي كان يراقب الانتخابات وقتل بدم بارد في أحد فنادق أثيوبيا. يلا نشوف يعني مصدر الخبر ده، ونشوف يعني قتل ازاي. يلا نشوف. وتحياتي لكم، اشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد ظريف الأديب. أخيرا نقول لكم تفاصيل مقتل مبعوث الأمريكي لمراقبة الانتخابات. هذا هو المبعوث الأمريكي الذي نشرنا صورته في بداية الفيديو، وسنقول لكم على المصدر الذي أتينا به بهذا الخبر. المصدر هو أوروميا باللغة العربية. يقول المصدر: ليكن عبرة لكل مريدي أثيوبيا موت هذا الرجل الأمريكي المبعوث إلى أثيوبيا لمتابعة الانتخابات. قتل في أفخم فنادق في أثيوبيا بعد يوم من الانتخابات بدم بارد. أثيوبيا تحولت إلى بلد مجزرة والقمع والقتل والتشريد والتعذيب. هذا هو المصدر، أوروميا باللغة العربية، نشر صورة مراقب الانتخابات الأثيوبي الذي قتل بدم بارد كما ذكرت في أكبر فنادق أثيوبيا. اشتركوا في قناة 7 نيوز ايجيبت حتى يصلكم كل جديد.